اهلا بيكم في دماغ تربو. هنا الحلبة ما فيهاش مكان للهادي، هنا اللعب على ضغط البار، 5 متسابقين، 4 جولات، وواحد بس اللي التربو بتاعه هيفضل مكمل للاخر. اربطوا الحزام ودوسوا بنزين ويلا نشرح التحدي. الراوند الأولى سبرنت الأسئلة، 15 سؤال نار من الأسهل للأصعب، ومعاك 10 ثواني بس لكل سؤال، واللي إيده أسرع على الجرس هو اللي هيشحن العداد، والبطيء هيودعنا في أول لفة. الراوند التانية تحدي الصور، 12 صورة هيرادوا من الحكام، 20 ثانية لكل صورة. ركز في التفاصيل واشحن التربو، بس خلي بالك لو طلبت هنت هتخسر من ضغط التربو بارين كاملين. وفي نهاية اللفة صاحب أقل نقط في الصورة التربو بتاعه هيفصل وهيودعنا. وصلنا لمنطقة السرعات العالية. الراوند الثالثة الزيرو المية، 9 عربيات وحوش على الشاشة، المطلوب تخمن تسارع كل وحش فيهم في كام ثانية بالظبط. الغلطة هنا بتمنها، وأقل واحد في التخمين هيعمل لاج ويطلع بره السباق، عشان يتبقى معانا أحرف 2 للفاينل. وصلنا للضغط العالي الفاينل، أعلى 2 متسابقين وجها لوجه، ميكس من الأسئلة والصور والسرعة. اللي التربو بتاعه هيفضل مكمل لآخر لفة هو اللي هيكسب 10,000 جنيه. فتفتكروا مين بطل الحلقة؟ ويلا نبتدي اول راوند مع عبد الرحمن ومحمد صبري في دماغ تربو. يلا نبتدي المسابقة. يلا بينا. خلينا قبل ما نبدأ نتعرف على بعض. انا طارق، من 6 اكتوبر، مش من هنا. في حاسس ان انا ما علينا. لا، ما انا جاي من زايد عادي يعني. تمام، من زايد برضو. طب يا عم مش بعيد اهو. وانا في ثالثه MSA كمبيوتر ساينس. بس كده. معاك عربية؟ معايا عربيه. انت جاي بيها دلوقتي؟ لا انا جاي مع ما تروح معايا بقى. بجد والله. يلا ما عنديش مانع. ايه علاقتك بالعربيات؟ والله انا بحبها من زمان، من زمان قوي. من وانا صغير كنت بتفرج على توب جير، وبعدها الفيديوهات بقى على اليوتيوب والكلام ده من وانا صغير يعني. بحبها بس. تمام. سيف، كمبيوتر ساينس في MSA معاه، جايين مع بعض اصلا من اكتوبر. هو اللي جاي معاك بقى؟ هو اللي جاي معايا، انا اللي معايا عربيه. تحب العربيات بقالك قد ايه؟ من وانا صغير كنت بجيب العاب العربيات واقعد اكسرها واعمل حوادث وبتاع. كنت بعمل نفس الحاجه. صح. الحمد لله. انا كنت فاكر ان انا لوحدي عامه. لا فككت عربيه لعبه قبل كده؟ دي برضو كنت بحب الحوار ده، ولما كبرت بقيت اتفرج على حد اسمه مات ارمسترونج برضو بيعمل كده، بيصلح عربيات، بيعمل كل حاجه. تقريبا كلنا عملنا كده اصلا. انا عمر في ثالثه بزنس اكاديميه بحريه. علاقتي بالعربيات هي علاقه توكسيك شويه. يعني لسه جايب شورت بلوك اول امبارح. يا ساتر. يا ساتر الله. بس يعني ايه اللي خلاك تحب العربيات بقى؟ مش عارف بجد، مش عارف. بس هو كنت وانا صغير خالص كنت بحب قوي اصوات الموتور، صوت الدخنه اللي بتطلع بالشكمان اللي كنت في المكنه الديزل مثلا. الحاجات دي اللي خلتني اتعلق بيها اكتر يعني. مؤمن ابراهيم، ثالثه بزنس اكاديميه بحريه برضو معاه. بعشق حاجه اسمها فكك العربيات، زي ما سيف قال كده بالظبط. مفيش حد بيحب السواقه خالص، هو كله بيحب يفك، بيحب يركب. مفيش حد بيسوق. احنا السؤال اللي جايبينها هنا اصلا. انا عارف. ما ينفعش نقول هنا بس ناخد غرز بقى والكلام ده. وانا محمد رمضان، ثالثه اسنان في MIU. انا مش قادر. واللي حببني في العربيات يعني كل الاسباب اللي اتقالت دي واحده منهم برضو، بس كان خالي الله يرحمه كان شغال في معرض، وكان كل يوم بقى بيجي بعربيه وشكله مش عارف ايه يوصلها للمعرض، فكان بياخدني معاه. فمن ساعتها بقى انا كلاكسي كتير وانت صغير. ايوه. وكان الموضوع ده كان بالنسبه لي جميل جدا، يعني كان بيجي بعربيات حلوه قوي، فيعني ايه كان الموضوع بسطني، فحبيت العربيات عموما بقى. بس خلونا قبل ما نبدا اول سؤال، اكيد كلكم بتحبوا العربيات. اكيد. ده خلانا احنا قاعدين دلوقتي، احنا بنصور الساعه 12، ده حقيقي. فكلنا بنحب العربيات. اول سؤال في التحدي هيكون يعني ايه RPM؟ RPM عدد لفات الموتور في الدقيقه. جامد والله. عربيه انسان GTR معروفه بلقب كده بين العربيات. بتزله. جامد. يا جدعان، نظام ESP وظيفته ايه؟ سوري اتحمست شويه. لا عندنا جرس تاني تلعب. ماشي. ده بيبقى نظام ESP ده بيبقى الثبات بتاع العربيه، بيتحكم انها ما تزحلقش. مظبوط. مش بقول لك الاسئله هتبقى سهله جدا يا ابني، هي في الاول بس لسه هتنشف دلوقتي. ماشي. بس عشان نحمسهم. يعني ايه ABS؟ ABS انا اللي عامل طب انا عايزكم تجربوا دول شغالين ولا لا؟ لسه هنجرب. ABS ده نظام بتاع الفرامل، علشان لو العربيه ما فيهاش ABS ودوست فرامل جامد مره واحده العربيه هتتزحلق، فال ABS ده بيقفل ويفتح، يقفل ويفتح الفرامل.
تمام. حتى لما تدوس فرامل وانت اصلا ماشي على ملف كده، عشان لو كنت تدوس فرامل كانت العربيه تفضل مزحلقة. بالظبط هتروح كده. أيوة. زي الانتراتش دي كده. نطلع بره الكادر خالص. عربيه تويوتا سوبرا مشهوره بانجن كده. 2 جي زي. ايه؟ 2 جي زي. جامد في ال1 جي زي بس ده قديم شويه. ماشي خلاص. طب حاجه بره السؤال ده، الانجن ده كام سي سي؟ كام سي سي؟ ده بره الاسئله عادي يقول من غير سكور. من غير سكور. بص هو ال 96 اللاين 6 حلو قوي. 3000. 3000 جامد 3000 صح؟ جامد. بتعدي لحد كام حصان؟ لا up to 1500 2000. بلس. جامدين يا جماعه والله. البلوك حديد والله فبيستحمل. جامده. بس أنا مكسوف اسال السؤال اللي جاي ده. انا لازم تتكسف. ايوه والله مكسوف أسأل السؤال لسه. ده. قول شركه فيراري اصلا من انهي بلد؟ ايطاليا. حساس التي بي اس وظيفته ايه؟ تي بي اس. تي بي اس. واحد من بره جاوب. لا ما اعرفش ليه. لا يلا معانا 10 ثواني. 10 ثواني. ما اسمه مسموح بالهب. ليه علاقه بالنظام العادم، الشكمان والكلام ده؟ لا. طب في هنت؟ ادي هند. ادي هند. ليها علاقه بال عن طب قول اختيارات. عن ايه بس؟ قياس حراره الموتور، تحديد وضع دواسه البنزين، قياس ضغط الكاوتش، تشغيل التكييف. تحديد وضع دواسه البنزين. جامد يا جماعه. سكور هنا يا جماعه. بقول سكور من السقف. يا لو ده سؤال وحش قوي يعني. زي بتاع فيراري كده. ده اول. ده انا اول ما اقولها هم هيترجموها. الار دبليو دي. هو مين اللي داس الاول؟ ايوه انت. انا رير ويل درايف. تمام. دفع خلفي. يعني ايه داون فورس في العربيه؟ قول. داون فورس الهواء بيزق العربيه لتحت، فالعربيه بتبقى ثابته اكتر كده يعني. تمام. اختصار لاسم شركه بي ام دبليو. بافاريان موتور وورك. قولها بالالماني. بايغشن موتور. نظام اللونش كنترول استخدم في ايه؟ قول. عشان نقلل التربولاج. لا خلي غير البوست- كده. خلي يعني البوست بتاع هو التربو معانا. معناه اصلا اللي هو التصارع الثبات عامه يعني. ماشي غيره. بنقلل التربولاج، ما يكونش فيه تربولاج، ماشي فبنشغل التربو قبل ما أوكي. يطلع. جامد. ادي. انا برضه مكسوف جدا. محمد حمدي المصري راكب انهي عربيه لامبورجيني؟ محمد حمدي راكب ايه؟ انهي عربيه لامبورجيني وانت دوست على ايه؟ راكب انهي عربيه لامبورجيني؟ افنتادور اس في جي. خلاص قال اهو. لا ما سمعتش. لا اس كتب عليها اس في جي بتاعته بقى. كان في عربيه في فيلم فاست اند فيريوس الجزء الاول اللي هي بتاعت فين ديزل. الجزء كان الاول نوعها خالص. ايه؟ كان اول جزء. دوج تشارجر 1900 1969. ماشي. هي 1970 بس قشطه. لا هي نفس الجنريشن. نفس الجنريشن. ادوا 2 بوينتس. قوه موتور بورش 992 جي تي 3 ار اس. 500. لا زود شويه. 550. قلل شويه. ماشي 525. عربيه فيراري اس اف اس اف 90. تعتبر ايه من ناحيه نظام الدفع؟ اول ويل درايف. لا لا يعني اقصد بنزين كهرباء. هايبريد. هايبريد. هو قال الاول. انا اصلا كل ده اسمه دلوقتي احنا هنقول كل واحد اللي جاب كام بوينتس بالظبط السكور بتاعه، وهيودع للاسف اول راوند. ماشي. طارق جاب 4، سيف 3، عمر 4، مؤمن 2، رمضان للاسف انت دايما نمبر 1. تصدق صح؟ للاسف رمضان هيودعنا، هتكون مع الشباب هنا، بس برضه بتشجع صحابك يعني. العيال مشغلين التربو قوي. انا اتظلمت يعني، كنت قاعد بدوس على الجرس وهم كانوا مركزين مع ناحيه طارق وسيف وعمر والشله، لكن انا ما ركزوش معايا، وكمان جاوبت على اصعب سؤال واللي محدش جاوبه خالص.
خلصنا اول راوند ورمضان طلع. هتشوفوا دلوقتي اجزاء من عربيات، هتحددوا نوع العربيه من الجزء اللي هتشوفوه. نبدا باول عربيه معانا. سيف. بي ام دبليو بي ام دبليو ايه؟ اي 8. جامد. يلا بقى اول صوره، دي عربيه انا جربتها تيست درايف، يعني هيبقى جامد اللي هيعرفها. ماشي قول. اقول دي اس 7. ايه؟ دي اس 7. دي اس 7. تالت الصورة دي بقى مشهورة في الخليج، بحاول اسهلها عليكم. تويوتا لاند كروزر. صح. العربيه اللي معانا دي عربيه كهرباء رياضيه جدا. انا اسف ان انا رجعت مبدئيا. ماشي. بورش تايكن. تمام. العربيه اللي جايه دي بقى مشهوره، هي ليه اسم مشهور كده بس يعني فاهم. هي عربيه مشهوره فاضيه مفيهاش اي حاجه. افتح الصوره. تويوتا كرولا. برافو. العربيه اللي معانا دي سقفها وبوابها ممكن يتشالوا. جيب رانجلر. العربيه اللي جايه دي بقى لاكجري، حلو، مشتركه قوي في حاجات في مجموعه في دبليو جروب. ها بنتلي بنتيجا. بنتيجا صح. برافو. العربية اللي جاية دي بقى اس يو في. اقول انت اللي تقول. اكس 6. صح. العربيه الاخيره دي انا عارف مين اللي هيجاوب عليها صح. كلكم معظمكم ممكن تكونوا هتجاوبوا صح، بس في واحد من اللي قاعدين هيكون مركز قوي. اودي ار 6. كنت عارف ان انت هتقول. راكب ايه؟ انا معايا اودي اس 5. تحكي لنا عنها شويه. 330 حصان، اول ويل درايف كواترو. الموديل اللي بينزل سوبر تشارج مش توين توربو. اللهم بارك. بص العربيه اللي جايه دي الصوت بتاعها كراسي جوه نفق، يعني حاجه جامده قوي. مين؟ قول. انا دي كاليفورنيا، فيراري كاليفورنيا. لا للاسف غلط. لا خلاص بقى اللي ده استبعديه. اللي بعدها مين؟ دي فري روما. لا 488 ايه بقى؟ فيستا. لا. سبايدر. 488 ايه؟ دي 488 جي تي بي. جي تي بي. اخر عربية بقى نشوفها معانا. ده الراجل داس قبل ما يشوف الصورة. رانج روفر. رانج روفر ايه؟ فالار. لا غلط، انت اللي تقول كده. دي رانج روفر فوج. صح. انا كنت متخيل السؤال ده هيبقى اسهل من كده. بتابع موديلات 26 ده. احنا كده خلصنا الراوند الثانيه، هنبتدي نشوف بقى السكور بتاع كل حد، مين هيكمل معانا ومين هيودع. فهات لنا السكور بقى يا شباب. تايم السكور. طارق 6. حلو. سيف 9. عمر 7. ومؤمن للاسف 2. هنبدا راوند 3. طبعا ودعنا مؤمن في راوند 2. راوند 3 العربيه اودي ار 8 بتوصل من 0 ل 100 في قد ايه؟ 3.8 3.1 2.9. 2.9. 3.1. 3.1. لعبت باعصابي. معانا عربيه تويوتا كرولا معروفه المتصات، ودي هتبقى سهله شويه. شايفين شكلها عامل ازاي؟ جامده. دي ملكه الاعتماديه دي. تطلع من 0 ل 100 في قد ايه؟ في 7 ثواني، في 9.5 ثانيه، في 10.5 ثانيه. جاوب. 9.5 ثانية. 10.5 ثانية. برافو. عايز اقول لك ان انا جايب الكورولا بتاعتي 9.5 ثانية. انا قدرات يا باشا خلاص. دي سبيشال ده ارقام الاوفيشال بتاعت الشركه للاسف. العربية اللي معانا دلوقتي مرسيدس اي ام جي سي 63 اس. توصل من 0 ل 100 في قد ايه؟ 5 ثواني، 4 ثواني، 3 ثواني و2، 6 ثواني. 4 ثواني. صح. برافو. سقف يا جماعه. لامبورجيني اوروس بتوصل من 0 ل 100 في قد ايه؟ 3.6 5 2.9. 3.6. 3.6. سؤال بقى، العربيه دي قطع غيارها من جوه اودي. لإيه؟ اودي ار اس كيو 8. ار اس كيو. ام جي 6. انتوا الاول عارفين الانجن بتاعها كام؟
1.6 1500 تربو 500 تربو 1500 تربو بيوصل من 0 ل 100 في قد ايه؟ وليها فيديو مشهور قوي يعني سبقت كل العربيات يعني 6.8 8 9 10 8 9 برافو. عربية تويوتا كامري 2024 توصل من 0 ل 100 في قد ايه؟ 6 ثواني 8 ثواني 5 ثواني ونص 9 ثواني ونص 8 ثواني صح. بورش 911 تيربو اس بس موديل 24 تطلع من 0 ل 100 في قد ايه؟ 3.5 2.7 4.2 ها 3.5 2.7 2.7 هاس برافو. عربية فولكس جولف جي تي اي توصل من 0 ل 100 في قد ايه؟ 7 ثواني 6 ثواني و3 5 ثواني 8 ثواني ونص 5 ثواني 6.3 صح. العربيه اللي معانا دي بي واي دي اف 3 من 0 ل 100 في قد ايه؟ 6 ثواني 9 ثواني 12 ثانيه 8 أنا لسه ما كملتش. ما دوستش والله. انت كام؟ كمل اختيارات. لا مش هكمل بقى، انت اللي صغرتهم على نفسك. هم 4 صح؟ هم 4 اختيارات؟ 4 اختيارات، هو واقف دي على دي 3 والاجابه الصح من ضمن الثلاثه 12 ثانية 12 ثانيه. اكيد الاكتر. دلوقتي احنا خلصنا راوند 3 وهنقول سكور كل واحد فيكم، بس المشكله ان في 2 سكور بتاعهم زي بعض بالظبط، فاحنا هنضطر ان احنا نستعين بكل سكور فيكم. طارق السكور بتاعه 9، سيف 13 وعمر 9، فاحنا معلش احنا عايزين طارق وعمر هنديهم سؤال فاينل وهنختار ما بينهم واحد هو اللي هيكمل مع سيف. يلا بينا جاهزين؟ يلا الجرس جاهز؟ طيب هيونداي ايونيك 6 الاول ويل درايف 350 حصان تطلع من الصفر ل 100 في قد ايه؟ 3.3 3.9 4.2 5.1 4.2 غلط 3.9 غلط. ايه طيب؟ اختيارات تاني. اخر واحده كانت ايه؟ 5.1 5.1 5.1 وايه كمان؟ لا هو ده صح خلاص ده صح 5.1. طب ما احنا كده متعادلين برضه. كده بقى للاسف محدش جاوب الاجابه صح، فاحنا نضطر نقول السؤال كمان. يلا بينا. رولز رويس كولينان موديل 25 هي دي اول حاجه، دي البلاك بادج ولا مش بلاك بادج؟ في منها بلاك بادج. طيب برافو. دي سيريز 1 ولا سيريز 2؟ اكيد سيريز 2 يا جدعان. ايه ده؟ ما اكيد الاجدد يعني. بتطلع من 0 ل 100 في قد ايه؟ 3.9 4.8 5.2 6.5 4.8 سوري يا معلم. قول لي. متهيألي 5.2 صح. صح؟ عمر هيكمل معانا وهيكمل مع سيف. للاسف بس انت عملت مجهود جبار. نسيت اسمه يعني. اسف يا طارق. اسف يا طارق مش هتكمل معانا. عادي ان شاء الله فرصه قادمه يعني. ان شاء الله. ده ما يمنعش اللي انتوا جامدين كده يعني. انا كنت فاكر ان انا في سؤال التعادل ده كنت فاكر ان سيف وعمر هم اللي متعادلين، طلع انا وعمر. اتفاجئت في اخر لحظه هم قبل ما يقولوا السؤال بدقيقه ولا حاجه بس، وقالوا السؤال طلعت جاوبها صح ابن اللذينه. خلصنا راوند 3 ودي هتكون الفاينل. معانا دلوقتي عمر وسيف. الفاينل هيكون ميكس ما بين الثلاث راوندات. يلا بينا نبدا. يلا بينا. اول سؤال، نظام الدي ار اس في جي تي 3 ار اس مستوحى من ايه؟ من عربيات اف 1 فورمولا 1. فورمولا 1. انا برضه سؤالي هيكون ثعباني شويه عشان انا استفزيت منكم بصراحه يعني. فبتحبوا العربيات الغريبه؟ زي ايه؟ في عربيات غريبه كتير قوي في الكون عامه يعني. اوكي. عارف انت اللي هي ضد الزومبيز وعربيات اللي بتطلع فوق الميه وتحت الارض والكلام ده كله. في عربيه اسمها ريزفاني فانجنس، عارفينها؟ لا عمري ما سمعت عنها. هي صناعه امريكي. هي عربيه غريبه جدا وكذا لعيب كوره اشتراها. عربيه عسكريه جدا يعني. ماشي. هي مبنيه ومتعدله من عربيه مشهوره قوي. حلو. تقدروا تخمنوا ايه هي؟
انا شفتها بس مش عارف اسمها ايه. ماشي، هي اسمها ريزفاني فانجنس. هو قال لك على اسمها في الاول. ايوه ريزفاني فانجنس، دي من شركه ريزفاني. هو لسه بقى السؤال. حلو. لا لسه بقى. دي من شركه ريزفاني، دي بتاعت تعديل عربيات. حلو. فهي متعدله من عربيه مشهوره. اديكوا اختيارات: جي ام سي سييرا، ولا شيفروليه، ولا جيب جراند واجنير، ولا كاديلاك اسكليد. هم الاربعه نفس الشيب. شيب ما البوكس. دي المشكله. شيفروليه ايه؟ ايه؟ شيفروليه ايه؟ شيفروليه اللي هي السوبرب دي، بس مش عارف اسمها ايه دي. اسمها شيفروليه ايه؟ اللي هي البيك اب الكبيره دي. طب هي مش بيك اب، هي نفس هي السيارة اسمها- والبيك اب من شيفروليه اصلا نفس البلاتفورم. ماشي، احنا ما بنلناش دعوه بنفس البلاتفورم، بس احنا كده كده وعايز بنتكلم. يعلمك بقول لك ده على الشبه. دي بقى متاخده من دي بقى متاخده من انهي واحد؟ في شركه عربيه من ضمنهم يعني عربيه، الشركه دي تعاونت معاها علشان تعدل العربيه دي. ركزوا فيها. ممكن الاختيارات تاني؟ جيب جراند واجنير، ولا جي ام سي سييرا، ولا شيفروليه. انا بصراحه يعني اسمها صعب شويه عليا، ولا كاديلاك اسكليد. العربيه دي في لاعب كوره اشتراها، مين هو؟ مش تبع كوره يعني لو جبت تاخد وبقت في بوينت. السعوديه. لو جبت تاخد بوينت. وبقت في السعوديه. دي مبنيه على نفس البلاتفورم بتاع كاديلاك اسكليد. هي بعيده قوي. هي بعيده قوي. انا كنت بقول في سر والله سيارة. هي انا عملت عليها فيديو مخصوص. قريب من الفانوس. فهم استفزوني جدا لدرجه ان انا جبت لهم سؤال محدش عرفه للاسف يعني، واسم العربيه صعب قوي قوي، فهم كان لازم يفكروا فيه، وكنت لازم اجيب عربيات كلها شبه بعض علشان ما حدش يعرف فيها الاجابه. هو السؤال ده عايز بقى دماغ تربو. العربيه البوجاتي شيرون فيها كام تربو؟ 4. صح. انا قلت بقى امشي الدنيا يعني شوية. فاير خالص فاير. هنعرض صورة عربية معانا دلوقتي، هنحدد بالصورة دي نوع العربية ايه. الجيب الاي في. هي مش جيب للأسف. الجيب اللي مفيش جيب اي في. الهامر يا ربي، هامر يا هامر. هامر اي في. اي في. عمر ايه يا ولاد؟ برافو. طب العربية دي فيها ميزة مهمة جدا ومشهورة قوي بيها، ايه هي؟ كرابوك. طيب السؤال الثاني: بورش جي 3 ار اس، لانها هي عربيه احلامي. جيب 3 ار اس. جي 3 ار اس. اه على فكره انا سوقتها على الحلبه. بجد؟ انا سوقتها على الحلبه، بس رهيب. كنت ماشي على هادي بصراحه. طب بترف على هادي عند على الناس كام؟ بقى. ايه؟ على هادي على الناس. لا يا باشا على هادي والله. بترف عند كام ار بي ام؟ 9000. برافو يا جماعه. ده باين له هيكسب، باين له هيكسب يا سيف. ليه كده؟ ليه كده؟ خلينا بقى متفائل نركز في بالخير. الصوره الجايه ديت عشان هي نادره شويه. انت جبت صوره نادره منين؟ من كتاب النوادر. كتب لا ما تستعجلش، ما تستعجلش. ماشي. هي شبه انا عارف هي بايه، بس شبه عربيات كتيره قوي. دي مميزه. هي شبه كذا عربيه في بعض اصلا. لا هي عربيه واحده بس شبه موديلز كتيره قوي. وانا دوست وقلت ماكلارين. لا غير المكلارين اكيد يعني. مكلارين ايه بقى؟ هقول لك بي 1. لا. واضح يا جماعه ان في كامباك عالي قوي. لا عادي، ما كده كده انت سكور ليك انت أيوة، اصلا يعني فاهم. بس يعني سكور ليك، ما انت قلت مكلارين بس ده كان سؤال اضافي كده. اوكي انت خضتني والله. ايوه يا عم امال ايه؟ عربية استون مارتن دي بي 11 من 0 ل 100 في قد ايه؟ 2.5 3.6 5.5 8 3.6. 3.6. طول عمري نفسي اعرف تسارع العربيه بتاعت البات موبيل موناكو محمد حمدي من الصفر ل 100 في قد ايه؟ ده سؤال؟ ده سؤال. ده سؤال. تطلع من الصفر ل 100 3.7 6 سكند 8 سكند ولا مفيش؟ مفيش ايه؟ تقريبا مفيش يعني. هي مش بتاعت طرق يعني. صح. هي مفيش، هي انليج يعتبر. أيوة. هي ليج ستريت بس كده في موناكو عشان الشو، بس مفيش حد عمل تسارع بيها رسمي لحد دلوقتي. هو مين احساسه اللي هو كسب؟ يعني مين حاسس ان هو حاسس هو جاوب اللي أكتر؟ كسبان. انت حاسس ان هو كسبان هو اللي ولا؟ كسبان. وانت حاسس ايه؟ انا اعرف. مش ما اعرفش. ما حسبتش كده وانت قاعد؟ مش نسال بقى اخر سؤال عشان نعرف مين اللي كسبان ومين اللي يمكن يكونوا متعادلين. جايز. بالسؤال ده اللي هيقرر. عربيه دوج تشارجر ار تي توصل من 0 ل 100 في كام ثانيه؟ عايزين اختيارات ولا تقولوا؟ دود تشارجر ار تي. اه تقولوا كده ولا عايزين اختيارات؟ 5.6 ال 5.6 لتر صح؟
دي مش سوبر لا تشارج. مش سوبر دي تشارج. سوبر تشارج. ار تي. اقول لك الاختيارات ولا؟ الار تي. والاختيارات 6.5 ثانيه، 5.5 ثانيه، 4 ثواني، 7 ثواني ونص. 5.5. صح. باركو لاخوك ابو جلل. كده احنا وصلنا الفاينل وعرفنا بقى الفاينل بتاع السكور، مين اللي كسب فينا. هات بقى كده السكور نشوف مين اللي كمل معانا وكسب ومين للاسف. وكلهم كسبوا برضو والله يعتبر، والله كلهم كسبوا واحنا كسبناكم والله العظيم بجد. بس هقول لك يعني كفايه ضحكتكم للاسف، على قد اللي انتوا بسطتونا. بس تتوقعوا ايه بقى لو انتوا الاثنين طلعتوا نفس السكور؟ تتوقعوا مع كل واحد جواه احساس جواه بقى انا كسبت ولا ما كسبتش؟ مش حاسس. ها؟ مش حاسس حاسس تعادل. انت كسبت؟ حاسس انك كسبت؟ ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله كلنا مؤمنين بالظبط. ان شاء الله. نسمع سقفه لسيف. 16 وللاسف يا عمر انت 15 بجد والله العظيم بقى. هو دايما السسبنس بيجي في الاخر كده، فمبروك لسيف، هو بطل اول حلقه من دماغ تربو. يستاهل والله. حاولت اعمل كومباك في الفاينل بس سيف عالمي الله اكبر عليه هو اللي اخذ النقطه. كده بقى بعد ما وصلنا للفاينل وعرفنا ان سيف هو اللي كسب، وكسب فاوتشر ب 10000 جنيه هيستخدمهم هنا في 360. مبروك يا سيف. مبروك يا سيف. باركوا لاخوك سيف. اول راوند بصراحه ما كنتش لاحق ان انا ادوس على الجرس، بس اتعلمت ده في تاني راوند. الحمد لله جبت اعلى سكور في تاني راوند. بعدين حسيت بصراحه الموضوع كومبيتيتيف قوي، انا اللي هو خدت الموضوع بيرسونال، اللي هو انا لازم اكسب لازم اكسب، بس الحمد لله اي ون. انبسطت قوي النهارده. بصراحه انا اتفاجئت قوي من الاجابات بتاعتهم، ما كنتش متوقع ان هم يجاوبوا قوي كده. الاسئله كانت في الاول سهله بس ما كنتش متوقع ان هم يجاوبوا كل الاجابات دي كلها، ويكون في كومبيتيشن حقيقي فعلا كبير جدا. فعشان كده انا استفزيت وحطيت اسئله ثعبانيه في الاخر كده، يعني كنت بتمنى ان هو ما حدش يعرفها. في ناس يعني بدات تحاول ان هي تعرفها، وفي ناس للاسف ما كانتش تعرفها. كنت عايز اقول ان انا النهارده اتفاجئت من المعلومات اللي عند المتسابقين، ومش شرط ان احنا اللي بنسال عندنا معلومات اكتر. احنا الهدف من المسابقه دي ان احنا بندي معلومات للناس اللي بتتفرج على الحلقه والناس اللي بتسمعنا، يعني مش شرط ان احنا بنسال عندنا معلومات اكتر، ممكن احنا بناخد منهم معلومات وهم بيدونا معلومات. فالنهارده انا اتبسطت جدا في الحلقه دي. في الاخر بقى ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتعملوا فولو على دماغ تربو على اول بلاتفورم.